مساء الخير البنات، مساء النور. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في قناتكم قناة الوصفة. كما كتشوفوا البنات، اليوم بغيت نشارك معكم تجربتي مع مجموعة من المشتريات اللي شريتهم مؤخرا وجربتهم وعجبوني، وكذلك قلت علاش لا ما ننفعش بهم الناس اخرين يقدروا يعجبوهم. ومرحبا بكم والف مرحبا بالانضمام في القناة، وديروا les j'aime الى عجبكم la vidéo، وكذلك تفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد. اول حاجة البنات، نبغي نشكر الناس اللي انضموا للقناة مؤخرا ونقول لهم مرحبا بكم والف مرحبا. نبداو على بركة الله. اول حاجة عندنا des produits اللي خديت من Yves Rocher. كيف ما كتعرفوا ان Yves Rocher ماركة فرنسية معروفة بجوده الانتاج في المنتوجات ديالها. اول حاجة ندوي لكم على سيروم الشعر، اللي هاد السيروم خديته غير cadeau من عندهم حيت كناخذ منهم بزاف وعطاوه لي cadeau. هاد السيروم الشعر المتقصف والشعر اللي فيه des problèmes بزاف، اللي كيتصاوب بزاف، محروق بالسشوار، واللي عندهم les pointes. زوين بزاف البنات، صدقوني عجبني. وهو على شكل حليب، ولكن فاش كديريه في شعرك يعني كيولي ما كيبانش، وكيولي الشعر لامع وما كيكونش مزيت، يعني ما كيبانش معيق، يعني غير كيلمع وصافي. هكا كيكون الشكل ديالو. نتمنى البنات يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم ويستحق التجربة. في حقيقة سيروم غزال بزاف، كيعالج الزغبه، ما كيخليهاش تبقى تقرد. كيف ما كتعرفوا ان الشعر كيبقى يتقرد بزاف فاش كنبقاو نصاوبوه بزاف، فاش ما كنعتنيوش بالشعر ديالنا، فاش هذا كيولي يتقرد، وهذا السيروم هذا كيعالجو. درتو في شعري باش ما يضيعش. تاني produit البنات عندنا ريحه اللي من نفس la marque سميتها Evidence، زوينة بزاف، خفيفة، كتعجبني. هذه ماشي اول مرة ناخذها، كتعجبني هاد الريحة، خفيفة وزوينه، يعني شي حاجة نقية. وكيف ما كتعرفوا البنات ان الروايح ديال Yves Rocher راكم عارفين واعرين بزاف، تستحق التجربة. بالنسبة لهاد الريحة خديتها ب 225 درهم وعطاوني السيروم فابور، يعني cadeau. تاني produit ات البنات، هاد les produits ديال الجسم، واحد بارفان وواحد حليب. هذا بارفان كيتستعمل على الجسم، هو من la marque Victoria's Secret. زويني بزاف البنات، كيخلي واحد الريحة خفيفة على الجسم واعرة. كنديروه مور كندوشو كنديروه، وكيبقى الجسم ديالنا ديما فيه ريحه واعرة، وحتى الحوايج كتبقى فيهم ريحه زوينة ديك المدة كاع حتى كندوشو. صدقوني انه واعر. وهذا حليب حتى هو ديال le corps، فيه واحد ال brillant غزال بزاف، كيخلي الجسم رطب وكيخلي فيه واحد ال brillant خفيف. البنات راه فيه الالوان، يعني على حسب واش بغيتي brillant كتير ولا خفيف، ولا على حسب انت شنو بغيتي. وبالنسبة حتى البارفان ديالو راه كاينين فيها الالوان، ولكن انا كتعجبني هذه خصيصا حيت خفيفة بزاف، كتعجبني الحاجة اللي خفيفة. نتمنى البنات تجربوهم وينالوا الاعجاب ديالكم، في حقيقة يستحقوا التجربة، يعني واعرين. والثمن ديالهم بجوج 55 درهم، يعني ماشي شي حاجة غالية، يستحقوها. ثالث produit معنا البنات او رابع produit، عندنا واحد ال gel nettoyant اللي رخيص بزاف، فيه 225 ml، كيدير 20 درهم، من la marque Avon. وكيف ما كتشوفون مصنوع من الورد، هو naturel، ما فيهش بارابين، ما فيهش عطور، زوين بزاف، يستحق تجربه البنات. رخيص بزاف بالمقارنة مع ال quantité اللي فيه. هاد ال produit البنات كنستعملو على واحد ال machine وكنديرو على وجهي جوج المرات، مرة في الصباح ومرة في الليل فاش كنبغي نعس. يستحق تجربه البنات، نتمنى تجربوه. هذه هي ال produit فاش كنديرو، عفوا هذه هي la machine فاش كنديرو. بالنسبة لهاد ال machine خديتها ب 80 درهم، زوينة بزاف البنات، كنستعملها للاستعمال اليومي. سمحوا لي راه فيها شي حاجة حيت déjà دايرة بها واحد الماسك، وفاش كنبغي نقشر الماسك كنخدم بها، كنبقى نماسي بها وجهي مده 5 دقائق حتى 10 دقائق يعني، وفاش كنكب الماء على وجهي كيتحيد الماسك بسهولة. هذه هي الجهة ديال الماسك، هذه اللورانيه هي جهة الماسك، كتكون حرشه شوية يعني كبار فيها دوك اللعيبات. وهاد القدام هذا الاستعمال اليومي كندير فيه ال produit ديالي. اول حاجة كان نغسل وجهي، يعني وجهي كندير فيه شوية الماء، نوريكم بحال هاد الطريقة. وال machine حتى هي كندير فيها شوية الماء، يعني باش ما يكونش داكشي ناشف تجرح لينا الوجه ولا شي حاجة. كنديروا فيها شوية الماء ونديروا في وجهنا شوية الماء ونديروا ال produit ديالنا فيها في هاد ال machine، وكنبقاو نماسيو بها على هاد الشكل، كنبقاو ندوروها بشكل دائري على الوجه. صراحة زوينة بزاف، هي الاستعمال اليومي، يعني ما عندها باش دير ليك، ما عندك مناش تخافي منها، تستعمليها يوميا باش ديري بها الغسول ديال الوجه ديالك، وكذلك تستعمليها في les masques. فاش كتعرفوا البنات كيفاش كنديروا الماسك على وجهنا كيلصق بصعوبة باش كيتحيد، يعني كديري فيها واحد شوية الماء وكتبقاي تماسي وجهك واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق، وفاش كتكبي الماء الماسك كيتحيد بسهولة. والثمن ديالها خديتها ب 80 درهم من عند صحاب الماكياج، وفي حقيقة زوينة وراه عندها la charge ديالها باش كتشارجها. وكيف ما كتعرفوا راه دارت ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي، كاع الناس خداوها، كاع الناس كيدويو عليها، وقلت هذه هي l'occasion باش ندوي لكم عليها حتى انا وتجربتي معها. في حقيقة زوينة بزاف، كيف ما كتشوفوا الثمن ديالها رخيص. نتمنى البنات تدعموني في القناة بالاشتراك، كنقولها ونعاودها. وكان هذا هو la vidéo تاع اليوم، نتمنى يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. قبل ما نمشي البنات نبغي ندوي لكم على واحد l'appareil ديال الشعر، حتى هي الاستعمال اليومي، يعني تقدري تستعمليها كل نهار ما عندك مناش تخافي. déjà في واحد la vidéo دويت لكم على واحد ال machine ديال الشعر، حتى هي كتحيد الشعر، زوينة. هذه كنت خديتها انا اللي شريتها. اما هاد براون هذه جاتني cadeau، جابتها لي واحد السيدة الله يخلف عليها، عجبتني بزاف، يعني كنستعملها يوميا. هي فيها tondeuse وفيها اللي كتنتف الشعر من الجدر، زوينة بزاف البنات، عجبتني و نتمنى حتى هي تاخذوها. بالنسبة للثمن ديالها اللي سمعت انها كدير 200 درهم، والله اعلم. كما قلت لكم انا ما خديتهاش، ما شريتهاش من la marque براون. دابا راني خدامه بها، شوفي دابا فاش خدمتها، يعني زوينة بزاف البنات، هذه ما كتقصحش بزاف. وهذا هي بلاصة la charge ديالها، راه عندها ال charge، يعني ممكن تشارجيها وانت كتشارجيها وكتخدمي بها، ما عندك مناش تخافي. كنستعملها في الاستعمال اليومي كما قلت لكم، فين ما شفت شي حاجة نايضه حيد. نتمنى البنات الفيديو تاع اليوم يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بالانضمام في القناة، ومرحبا بكم. هذا هو الفيديو تاع اليوم، تهلاو لي في ريوسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله مع produit جديد او ماسك جديد او وصفه جديدة. السلام عليكم.